السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم متابعيني الكرام، كل عام وحضراتكم بخير. بمناسبة العيد هنعمل مع بعضنا الفتة اللي حضراتكم شايفينها قدامكم دي، الفتة الجميلة دي اختراع، أفضل طريقة فتة ممكن تشوفها في حياتكم. في طاسة على النار هنجيب مادة دهنية، حتة زبدة، شوية توم فيها، تمام، حتة زبدة وشوية زيت، شوية توم فيها. هننزل بالصلصة بتاعتنا، صلصة طماطم مستوية. بعد كده في طاسة تانية هنعمل حتة زبدة ومادة دهنية برضو، تمام. وهنجيب اللحمة بتاعتنا اللي هي المسلوقة، موزة عندنا، لحمة ضاني، أي لحمة عندنا اللي موجودة عندنا في البيت، تمام. هتكون سلقناها مع بوكيه جرنيه، وبعد كده نحمرها في الجنب التاني. هنتبل في الجنب التاني، هنتبل الصلصة بتاعتنا، ملح، فلفل، كمون، كزبرة، تمام، شوية بابريكا. اللحمة عندنا بقت بالشكل ده، حمرناها، نتبلها شوية كده برضو، ملح وكمون و... وكزبرة، تمام. في طاسة تانية هنعمل، طاسة تالتة بقى هنعمل ايه؟ هنعمل لحمة مفرومة. هنعصج شوية لحمة كده معانا، وهنتبلهم ملح وفلفل برضه وكمون وكزبرة وشوية بابريكا، تمام. ده الاختراع بتاعنا ان شاء الله. في الجنب التاني معانا شوية اللحمة حاطين عليها شوية صلصة كده عشان نفلفلها. عندنا شوية عيش بلدي هنحمصهم، تمام. وبعد كده عندنا شوية توم، عندنا ده التوم ده بتاع الايه، بتاع العيش، تمام. هننزل بعد العيش بعد ما حمصناه، هنلفه في التوم مع حتة الزبدة. بعد كده نحط عليهم شوية ايه، صلصة، الصلصة بتاعتنا اللي جاهزة عندنا، تمام. بيطلعوا معانا بالشكل الجميل ده، هيخلوا الطعم معانا حاجة تانية خالص، هيخلوا الفتة دي حاجة من الآخر يعني، تمام. الرز بتاعنا طبعا جاهز، مش محتاجين نعرف الرز بيتعمل ازاي، تمام. بنجيب الصينية بتاعتنا، بنحط فيها الرز من تحت طبقة، بعد كده طبقة اللحمة المفرومة، بعد كده العيش بتاعنا المفلفل ده، تمام، الشكل الجميل ده هنحطه. بعد كده بنحط آخر طبقة من فوق اللي هي الايه، الرز. بعد كده بنجيب مرقة اللحمة اللي احنا سلقنا فيها اللحمة، وبنسقي شوية حاجة بسيطة كده، بنسقي الرز، تمام. بعد كده بنخطط خطوط كده بالمعلقة كده من الصلصة اللي بتاعتنا اللي احنا عملناها، وده توم متقطع شرايح ومتحمر في زيت، تمام، بيدي معانا شكل وبيدي معانا تيست. اللحمة بتاعتنا بنحطها من فوق بالشكل ده، ونرصها، بتطلع معانا بقيت بالشكل الجميل ده. في الآخر حاجة اختراع، إن شاء الله تعجبكم، أتمنى تعجبكم، هتعجبكم كتير إن شاء الله بإذن الله.